ولتبقى الروح. سأكدس كل أشياءك، حتى كلماتك وعطرك وجنونك وبوحك الصامت في غرفة مظلمة. وسأبحر خلف حدود وهمك، وسأرمي بعضا من ذكرياتك في موج الحياة، ثم أمضي وأعبر حيث لا أثر هنا ولا هناك، ولا صوت ولا ذكرى سواي. في تلك الليلة بدأت المعاناة، والأمل ماض بلا رجوع، لتتغير نظرتي لنفسي لمن حولي، وكأني لست أنا، والحزن تكتمه الصرخات بالحنين القاتل. ليصرخ صمتي وينادي: هل من أحد يتبنى فرحة لي؟ سأعلن خيانتي لأحزاني بعدها. في تلك الليلة تركتني، نعم تركتني، ما بين الحسرة والشوق. ليبقى رمادي وجودي في غيابها عن وجع الشريك. وكان الصمت يضربنا هنا. ذهبت ولكني غدوت بلا أنا. لا صمت يضربنا ولا غصن ألقانا، كل الذي ألقاه أسراب العناء. تأخذني أحلامي وأفكاري إلى أبعد مدى، ترجعني الآلام والأحزان وحتى الأيام إلى أول مبتدأ. فلترحلي أو لا ترحلي، ولتبقى الروح. ما عاد حضورك يعنيني، ما عاد شيء يغريني. كخربشة الديك في الطين كانت. أي مصطلح سأطلقه عليك؟ متسلطة، خائنة، محتالة، جارحة. مهلا، فأنت كسرت كل مجازيك، حتى أنك كسرت فناجين انتظاري، وأغرقت كل شراييني. فلترحلي أو لا ترحلي، ما عاد شيء يعنيني، ما عاد حنانك يغمرني، ما عاد همسك يغريني. هيا ارحلي كما رحلت 60 امرأة من ذاكرتي المتعبة. ارحلي، ما عاد قلبك يحويني. المأساة ودليل المعاناة، بل الفاجعة وقعت. حتى غدوت أشلاء إنسان دون أن أشعر. ارحلي عني وابحثي عن ضحية غيري، فأنا قتيل المكان والزمان. ولتبقى الروح مع بقايا أمل بحتمية الوصول إلى شاطئ الروح. ولتبقى الروح.